يقول: ما حكم الأناشيد التي بدأت تظهر في هذا الوقت ولها رواج عند الناس ولها مؤثرات صوتية؟ الشعر أنشد بين يدي النبي عليه الصلاة والسلام، لكن أهل العلم يشترطون لجوازه شروطا: أولا أن يكون لفظه مباحا، وأن لا تصحبه آلة، وأن يؤدى بلحون العرب، يعني كما أنشد بين يدي النبي عليه الصلاة والسلام، لا بلحون الأعاجم ولا أهل الفسق. إذا توفرت هذه الشروط فلا شيء فيه، على أن لا يكثر منه لأنه شعر. وقد جاء في الحديث الصحيح: لأن يمتلئ جوف أحدكم قيحا حتى يريه خير له من أن يمتلئ شعرا. فلا يكثر منه، ولا تصحبه آلة، ويكون لفظه مباح، وأن يؤدى بلحون العرب. المؤثرات الصوتية قد تكون لا يوجد هناك آلات، لكن فيه تخليط لكلام البشر بحيث يصدر كأنه آلة، هذا يأخذ حكم الآلة، لأن العبرة بالمعنى.